ده تعالوا العريس واخوه، العريس واخوه، العريس واخوه يجوا معانا اهو. تعالى يا عم عشان نتحرك يا درش، يا درش تعالى تعالى تعالى. شوار من حلم يا صغير يا صغير، في الهمة الحبايب فين؟ الناس في الزمن ده اتغير، ده اتغير. الناس دي بتحبكم وبتحب المزامير ولا لا؟ احنا عايزين نشوف الناس دي بتحب المزامير ولا لا؟